والسلام عليكم شباب، رجعنا لكم بحلقة جديدة جميلة. اليوم الحلقة حتكون مختلفة. اليوم الحلقة مو Clash of Clans، اليوم الحلقة خرافية ولا أجمل. اليوم حلقتنا راح تكون تحدي، تحدي أنا وولد سعودي. الولد تحداني، قال لي أتحداك تهجم ب20 عملاق وتاخذ 35%، ايش قد؟ 75%، يعني بكل العمالقة اللي انا ادربهم، يعني بكل العمالقة اللي اقدر انزلهم على الساحة اهجم بيهم واخذ نسبة 75 من Clash of Clans. ما علينا بالنجم، بس اخذ نسبة 75 وما فوق، معناها انا فايز التحدي. شباب، خلوكم ويا التحدي. راح نطور تدريب، راح ندرب عمالقة بما فيه الكفاية. لا، هاي لا، ما احتاجها. راح ندرب عمالقة ايش؟ وش قاعد؟ 30 عملاق. بعد ما يتدربون ينزلون للساحة نرجع لكم. okay شباب، خليكم ويا الفيديو. وطبعا شباب، رجعنا لكم بعد ما كمل تدريب الجيش. هسه الجيش كمل عندنا، والله العملاق مستوى ثالث. بعد ما كمل عندنا تدريب الجيش، هسه راح ندور لنا قرية مرتبة من البحث. هسه نشوف قرية، يعني هيك قال هو لفظ من فوق 500 وما فوق، هيك قرية يعني شوية مرتب. نهجم على هاي. اي طبعا هاي شباب حلوة شوية، بيها حتى موارد. مبين خسرنا والله. ما ناخذ اكثر من 15 شيء. ان شاء الله ناخذ عدد حلو يعني. راحوا العمالقة. وخسرنا مثل ما تشوفون، اخذنا نسبة بالمية 24%. طبعا يعني عدد كلش ضعيف، بس اهم شي يعني الفيديو تحدي خسر ثاني. ومثل ما تشوفون ان شاء الله راح انزل تحديات Clash of Clans، بس ان شاء الله راح نقوم نصور انا طالب يعني تحديات، يكون وياي على الخط ونحكي. فلا تنسونا بالدعم، like، comment، مشاهدة. عندنا ذنيك الفيديوهات مال Minecraft ان شاء الله لعبناها طالب server، رابط قناة server اسفل الفيديو، قناته حلوة ينزل بها منوعات العاب، فاشتركوا بقناته اذا عجبتكم. وان شاء الله القادم افضل. كان وياكم اخوكم محمد صالح محمد. لا تنسونا دعم، like، اشتراك، comment.